السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في هذه الحلقة جديدة. مرحبا بكم في قناة محمد. اليوم في هذه الحلقة الجديدة سمحوا لي حطيت عليكم، ولكن تعمل كيف شفت في القناة ديالي نقصوني لي زابوني، نقصوني جيم، ما تفاعلتوش ما حد. مهم نبداو في هذه الحلقة الجديدة اللي قررت غادي ندير لكم فيها غادان بفيوند هاشي و بوم دو تير بوشي وبصوص بيشاميل. غادي نوريكم كيفاش تصايبوا صوص بيشاميل وكيفاش نصوطيو الكفتة ديالنا وغادي ندخلو في الكغاتان. لهاد الكغاتان اللي غنديرو ها هي بوم دو تيغ هنايا وجدتها سلقتها درتها في الماء بارد، 3 ديال البطاطات مويان هنايا مع شويه الملح شويه البزار وسلقتهم ولما تسلقو نقيتهم وهما قطعتهم هاد الطريفات بحال هكا، طريفات كبار وصغار ماشي عادي ما حددتش. وهنايا الكفته هاهي عندي هاد الكميه الكفته كيف كتشوفوا درتها كويرات بحال هكا. وغنحتاج باش غادي نبدا دابا. اول حاجه غنديرها هي انني غادي نصوطي الكفته. هاهي عندي واحد المقله واحد البويل بحال هكا فيها بصله مويان، هاهي قطعتها مشالده عادي، تقطع ديال المرقه ديال تقطع عادي. درت فيها واحد الكميه مويان ديال الزيت وواحد طريف ديال الزبده وملح وبزار، غنديرهم يتصوطاو واحد شويه وغنزيد عليهم الكفته. وفي نفس الوقت غادي نوجدو البيشاميل. خديت كاسرون هاهي شوفوا قداش درت فيها هاد الكميه ديال الزبده وغادي نزيد عليها لافارين. ها هو لافارين، ما غاديش ندير هاد لافارين كله، غندير غير واحد الكميه نتوما غتشوفوا باش غادي نصايبوا الغو بلون. عقلوا على الغو بلون، الغو بلون هو اللي باش كيصايبوا به الناس البيشاميل، هو باش كيصايبوا به في باتيسري في كويزين فيه بزاف د الحوايج كيحتاجوه، غادي تشوفوا معايا في هاد اللحظه. وعندنا هنايا هاد الطباسيل اللي درت فيه هاد لي زيبيس غنحتاجو من بعد، فيه شويه ديال الخرقوم وشويه ديال السكينجبير والكمون والسودانيه والتحميره وشويه وواحد دايسون حتى 2 دريسات ديال الثومه تما حكيتهم ونص سيطره الحليب. صافي الماتريال اللي غاد لحد الساعه غنحتاج غير هاد الفوي والسباتيل وسميتو هاد الطاوة ديال الدجاج، هاد البلاكا والشي ديال الدجاج غنخدم به. هانتوما غتشوفوا قداش في الاخر. هانتوما كيف كتشوفوا البصله هاهي درتها كتقلع هنايا مع الزيت والزبده شويه الملح شويه البزار، وفي نفس الوقت درت الزبده هاهي راه دابت كتشوفوا. هاي الزبده دابت، دابا غنزيد عليها لافارين شويه بشويه ونحرك. هذا هو الغوق كيقولوا ليه الصراحه، حيت ما عرفتش ندير العافيه وعلى قبل درجه العافيه واش هو تبدلتي لي درجه العافيه ديالو كيولي تسمى عاوتاني كاين غو بلون وغو فغيمون الصراحه على سميتها. المهم هذا اللي باغي نصايب انا دابا غو بلون. ها هو غنزيد مازال لافارين حتى تقاد. اللي فايت لي نصايب لاباطاشو بحال غادي نصايب لاباطاشو. هاي دابا شدات ندير شويه بحال هكا كيف كتشوفوا. هاي بحال لاباط واخا مازال غدوب غترجع كيف كان. والبصله في نفس الوقت مرة نحركوها. هاي نبقاو نحركو بحال هكا صافي. ملي تشد لينا بحال هكا صافي مابقاش نزيدو الدقيق، نتسناو غير تعاود تذوب لينا الزبده باش نزيدو الحليب. نقصو البوطه ملي صافي وجد لينا بحال هكا كدير مويان. دابا ملي وجد نقصت البوطه. ها هو راه كيدوب شو دوك الفقاعات راه كيدوب الزبده، وفي نفس الوقت البصله ها هي كتشحر وانا كنقلي فيها. غير تبان لي البصله صافي طخات شدات فيها السخونيه واحد شويه شد الطياب، غنزيد ليها لي زيبيس ديالنا اللي هما العطريه ونزيد عليها الكفته ونخليها طيب. ها هو الغوق راه داب. غادي نزيد ليه الحليب.
نزيد الحليب غير بشويه بشويه، بحال غادي نكب واحد الكميه بحال هكا، نكب النص ونحركو تندخل داك الزبده ونطاغين في الحليب، عاد نزيد الكميه الاخرى نحرك مزيان راه بدا كيتقاد. كيفاش ولا نزيد الموزه فيه ونحرك. الله يحفظ بسم الله. ها هو دابا عندك نشد نحرك مزيان باش ميتكورش ليا، راه كيتكور واخا هكا. قدام بجوج يدين، يد كنحرك بها البيشاميل ويد مرة كنحرك بها البصل. ها هو البيشاميل راه وجد، نزيد فيه شوية الملحة وغنضيف ليه شوية ديال البزار وغادي نحط فيه واحد شوية ديال الكوزة بحال هكا. البزار على قد الحساب، كاين اللي كيبغي يديرو كاين اللي مكيبغيش يديرو، كاين اللي مكيبغيش يبان كاع يشري بوافغون، كاين واحد البزار كيتباع ابيض يديروه في نفس الوقت كيستعملوه ومكيبانش. الكوزة نحط شوية الكوزة بحال هكا. صافي وها هو البيشاميل وجد، ساهل سي تري فاسيل. البصلة هاهي راه تقلات، البيشاميل ها هو وجد، نحيدو من العافية ونحطو على جنب. ندوزو البصلة هاهي راه تقلات صافي شد الطيب، غنزيد عليها الزيت ديالي. ها هما اليوم هاد اللي وريتهم لكم ديال الطبسي بحال هكا. ونحرك هاد لي زيبيس كي قلت لكم فيهم تحميره، فيهم السودانيه، فيهم كامون، فيهم السكنجبير، فيهم شويه ديال الخرقوم، فيهم الثومه مفكوكه، جوج دايسات ديال الثومه. نتمنى الى الاعجاب ديالكم، ما تنساوش دعموني. ويلي واش شحال من فيديو نتوما يلاه داير لي 18 ابوني، بارطاجيو مع الناس اللي عندكم، ديروا لي جيم كومونتير، قولوا لي شنو غادي ما عجباتكم السميه البديله. كنفكر باش نسمي القناه ديالي بلاو ديسير، قناه لاشين بلاو ديسير بلاي ديسير. عطيونا الراي ديالكم في هاد السميه، تواصلوا معايا ويلي. من بعد راه عندي لاشين حتى في التيك توك، عندي في انستغرام، عندي في بزاف الحوايج، من بعد غنبارطاجيهم معاكم. هاي البصله راه تقلات، دابا ملي تقلات ودخلت فيها العطيه غنزيد عليها الكفته. ها هي الكفته. نخليها مكورة بحال هكا، راه غادي نعسها في الاخر، ندير ليها كونسونطراسيون. بحال هكا بحال هكا. ها هي الميزون بلاص ديالنا واجده، درت الفران يسخن على درجه الحراره 180.
هنايا غادي غنقاد الغطاء ديال ها هي بطاطا غادي نقادها نديرها هي الاولى باش بها بحال هكا. درت هذا واخا كيبان كبير شويه حيت انا غير هاد الماكله صايبتها ليا غير بوحدي مكاينش اللي يكون معايا الا ما كلتهاش كامله غتشيط غتخسر. داكشي علاش درت غير هاد كميه البطاطا قليله وما عنديش بلاك كبيره ما عنديش بلاك صغيره عندي بلاك صغيره بزاف عاوتاني ما عرفتش قدني بغيت المهم ما لقيتهاش قلت اللهم كبيره. هاي درت بطاطا هنا من بعد نزيد الكفته ها هي طابت قادة في كاع البلايص. نتمنى تنجحي. هاي من بعد المقادير هنايا غنزيد صوص بيشاميل ونسرح صوص بيشاميل بحال هكا. اول مره غنصايب صوص بيشاميل الحمد لله كندير شي حاجه اول مره كتصدق ليا والله لا اول مره ماشي درت سطاجات خدمت شحال من حاجه ولكن عمرني ما صايبت صوص بيشاميل ولا قربت ليه ولا درت شي محاوله ولا والو اول مره ليا. نتمنى اللي غدير اول مره حتى ينجح ليها. مع المقادير بحال هكا وهنا هذا فرماج حمر ونديرو تا هو من الفوق صافي ساهله. وهاهي واجده عندنا هنايا وغندخلها للفران. الفران سخن درجة حرارة 180. ندير البلاط ديالنا الوسط بلاتي طيب ان شاء الله وغادي نوريها لكم كيف غتجي. هانتوما كيف كتشوفوا وجدات عندنا الكغطان جات الصراحه جات منين فين حطيت جات زوينه الصراحه. نتمنى تجربوها تنال الاعجاب ديالكم وما تنساوش الا كان شي سؤال خليو كومونتير ديروا لي اعجاب وما تنساوش ديروا ابوني وعاونوني بالبارطاج راني محتاج البارطاج ديالكم. يلا بسلامه والى اللقاء في الحلقه القادمه ان شاء الله.